شبابنا متابعينا، كنتمنى انكم تكونوا بخير، وكنتمنى ان السنه الجديده تدخل لكم بالرزق وبالصحه وراحه البال والهنا وبالخير ان شاء الله وكل ما تمنيتوا. وهذه اول حاجه هي العصاره ديال الفواكه او السونتريفيجوز ديال الديسير وديال الخضره كيف ما كتشوفوها معايا، وكنقدروا نديروا فيها حتى الكلاص اللي كيخرج لنا على شكل كريمي. كنظن ديجا شفتوا الشكل ديالهم، فكيف ما كتشوفوا معايا هنا فين كنحطوا فيه او ملي كنحطوا داكشي اللي كنبغيو نطحنوا ديالنا كنلوحوه من تمايا باش كيمشي كيطحن. كيف ما كتشوفوا معايا كاينين دي فليش تما، كاين تما قفل، هذا اللي كتشوفوا معايا فليش ديال القفل، وكاينه هذيك الفليش الفيغ حتى هي. بالنسبه ليه فهو كيشال من هنا وكيطفى من هنايا، هذه هي البطونه ديالو. فانتوما غنشعلوا لا ماشين ديالنا تشوفوها. فبالنسبه للعصاره ديالنا هاد الفليش الفيغ اللي قلت لكم قبيله، الا ما كانوش مقابلين مع بعضياتهم، يعني الا كان هذا مع الاخر ما كانوش مقابلين بحال هكا، فلا ماشين ديالنا ما غاديش تطحن، ما غتعصرش. يعني سهله، هانتوما كتشوفوها. كنحطوا الغطاء وكنجيو كندورو، اون فوا كندورو كتسمى ديك الطاق هادنا تنعرفوا بلي صافي راه زكا لينا الفران ديالنا بلاصتو. ملي كنكونوا كنطحنوا هانتوما واحد الجهه كتخرج لينا الزبل وجهه كتخرج لينا العصير ديالنا كيف ما كتشوفوها بحال هكا، يعني كتجر باش نخويو داكشي اللي بغينا، وابخي ملي ما كنبغوش كنسدو بحال ملي كنكونوا كنطحنوا فيها شي حاجه بزاف. هذه ماشين شوكوميكس كيف ما كتشوفوها، سهله براتيك في الاستعمال ديالها، فهي كندير فيها الحليب والشوكولا ولا حليب وقهوه ولا اي حاجه. فبالنسبه للاستعمال ديالها فهو فاسيل. كنديروا فيها مثلا الحليب ديالنا كنديروها في البريز، كنورك البطونه، كنحطوا الحليب كيكون بارد حيت هي كتخلط كتميكسي لينا كيف ما كتشوفوا. فوالا كيف ما قلت لكم هي كتميكسي، كنحطوا فيها الحليب بارد ونزيدوا عليه الشوكولا ديالنا، وهي كل ما كتميكسي كدور فهي كتسخن، يعني هي كطيب لينا الحليب وكتميكسي كتطلعوا لينا كابوتشينو ولا كافي وشوكولا ولا حليب وشوكولات ولا احنا شنو بغينا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كينزل من تما كيكون سخون، يعني كل ما خليناها كتميكسي مزيان كل ما كيطلع لينا الحليب ديالنا سخون. وهذا الشوفاج ديال السخون وديال البارد كيف ما كتشوفوا. هذا الشوفاج ديالنا كنديرو في البريز، كنطلقوه يا اما السخونيه يا اما البروده، بالنسبه كل واحد والريغلاج ديالو. كاين جهه البروده بوحده وجهه السخون بوحدو. وعاوتاني لافونتاج اللي كاين في هذا هو انه ملي كنخدموه كيبقى يدور، يعني ما كيبقاش بلاصه وحده، حنا كنتحكموا واش بغيناه يدور ولا بغيناه يبقى واقف. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا دابا فهو كيدور، وإلا ما بغيناش فكنقدروا نخليه واقف كيف ما شفتوا معايا في الاول ديالو. بالنسبه للشوفاج زوين كيبرد مزيان وكيسخن لينا حتى مزيان. ماشين ديالنا لا مارك ديالها ديال طوغوس كيف ما كتشوفوا معايا، زويونه باقا نقيه، الستيل ديالها زوين. فبالنسبه لهاد الماشين ديالنا فهي ديال لي بتيت كيك ولا ديال لي براونيز، بالاخص الاغلبيه كيطيبوا فيها لي براونيز، ولا اللي كيبغي يدير فيها لي مادلين، مي هي معروفه ديالتاش زويونه طيفه من الداخل باقا نقيه. يعني كتجي لينا بحال اللي كيبغي لي مادلين فممكن يديرون فيها حيت كيجيو كيتنفخوا، يعني فيها لي سباس من الفوق خاوي، او لي كيك حتى هو يعني لي سباس الفوق خاوي كاين فين تنفخ لينا الكيكه ديالنا. بالنسبه للماشين ديالنا فكيف ما كتشوفوا معايا راها شاعله خدامه، كلشي كتسخن، كلشي فيها مزيان. فوالا مكتوب فيها نيت براوني، يعني كنطيبوا فيها لي براونيز. قميله حمراء زوينه، الستيل ديالها حتى هو زوين كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه لهاد القميله منها قميله ومنها لاطا او طاوه ديال الفران، فهي استعمالات بجوج، كنستعملوها فوق البوطه وكنقدروا ندخلوها الفران، يعني ما عندناش منها مشكل. نطيبوا فيها مثلا الحوت ديالنا او نحمروا فيها الدجاج او اي حاجه، ولا نقدروا نستعملها فوق البوطه حتى هي. بالنسبه لليدين ديالها فهما كيتحيدوا كيهبطوا لتحت. بالنسبه ليها من الداخل فهي سيراميك مزيانه باقا جديده نقيه. وعندنا هاد المقيله، هذه مقاله ديال الانوكس كيف ما كتشوفوا معايا، الانوكس ديالها باقي نقي جديد. تم المقله، يعني ايدياتها والغطاء ديالها كلهم زوينين، ايدياتها بعدا ما كيسخنوش. المقله كيف ما كتشوفوا معايا من الداخل كيفاش داير الانوكس ديالها من الداخل، مقله ثقيله
ثقيله بزاف. حتى الطياب اللي كنطيبوا فيها ما كيتحرقليناش ما حتى شي حاجه، لان الكس ديالها مضوبل. بالنسبه ليها كنقدروا نطيبوها على كاع البوطات، يعني البوطه ديال الغاز، البوطه ديال الضو، نقدروا نطيبوها فوق الريشو. وكاينين هاد لي صابو هادو ديالنا كيف ما كتشوفوا، لي صابو ديال الدراري الصغار. كاينين هادو اللي في احمر، وكاين ستيل ديالهم في القهوي. بالنسبه للنيميرو ديال هادي فهو 29 كيف ما كتشوفوه معايا. وفيهم 30، يعني فيهم 29 30. بالنسبه لهم هما كلهم فيهم داك الفوغيغ من الفوق. وبالنسبه لداخل فهما يعني مبطنين، يعني ماشي بلاستيك من داخل، وانما مبطنين كلهم داك الفوغيغ غادي بهم من داخل كلشي. من الداخل فين كنحطوا رجلينا فهو فيه تما فوطه، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. وهادو هما اللي كنت ممكنين في الماغو. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا ها هما. بالنسبه لهادو الطاي ديالهم النمره 30. وهادو كيف ما كتشوفوا معايا دي سبادغي في البيض. هانتوما كيف ما كتشوفوهم خفاف، دي سبادغي بارغينا. ستيل ديالهم سبور، ديال الثوب زويونين في البيض. بالنسبه لهادو كونفورطابل زوينين في المشيه ديالهم. النمره ديالهم 37 كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. وهذه سيتي مونطر كيف ما كتشوفوا معايا. مونطر براسلي زويونه هذا السميه ديالها والغارانتي ديالها كيف ما كتشوفوا معايا ناج اوليغا. بالنسبه للسميطه ديالها كلها حجيرات كيف ما كتشوفوا في النقري، حتى من الدورات ديال المكانه ديالنا يعني كلها دايره بحجيرات. هانتوما كيف ما كتشوفوا الستيل ديالها، يعني الستيل ديالها زوين باقي نقي. مازال جديده، مازال ما ملبوسات ما حتى شي حاجه. وهكا غادي نختموها بهذا المونطخ هذه اللي كتشوفوا معايا. مونطخ في الموف ديال الجلد زوينه، ستيل ديالها ديال الحنش. هانتوما كيف ما كتشوفوا ستيل ديال الجلد ديالها فيها ديزيستراس اللي كاينين في الدوره ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه لدي حتى راها باقا جديده بحال النقريه اللي وريتكم، يعني بالغارونتي ديالها بالبواطه ديالها بكلشي باقا نقيه جديده مزيانه. وهكا متابعينا لا فيديو ديالنا وصل النهايه ديالو. كنتمنى ان لي زاكسيسوار يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم بطبيعه الحال. كيف العاده ما تنساوش ليا لايك وسبسكرايب ودو كومونتير لا فيديو. بالنسبه اخر حاجه يعني الفيديو الماجي ان شاء الله غادي يكون عندنا فيه دي زاكسيسوار ديال بيوت الناس وديال لا كويزين. وكنتمنى لكم سنه سعيده تدخل لكم بالصحه والهنا ان شاء الله وراحه البال. وشكرا على المتابعه ديالكم.